السلام عليكم. إذا في الحصة السابقة خدينا ان اسباس فيكتوريال او دو ديمونسيون فيني، ثم درنا له لا ديكومبوزيسيون على شكل اف بلس جي، ولكن اف كان ان سو اسباس فيكتوريال ستابل باغ لوندومورفيزم بوتيت اف. ثم من بعد فاش حددنا لا ماتريس دو اف دون لا باز ادابتي à la décomposition عطاني اون ماتريس triangulaire par bloc. D'abord غادي نحاولو on va chercher une autre décomposition de l'espace E, telle que la matrice de F dont la base adaptée à cette décomposition soit une matrice plus simple, maintenant une matrice triangulaire par bloc. لكن قبل غادي نديرو واحد لا جينيراليزاسيون على لو سوم دي سو اسباس فيكتوريال، لأنه في السوب شفنا لا سوم دو دو اسباس أولا ديال دو سو اسباس فيكتوريال. دابا غادي نشوفو لا سوم دو بلوزيور اسباس. غادي ناخدو E un espace vectoriel, donc soit E un espace vectoriel, ثم F1, F2 jusqu'à Fp, puis sous-espace vectoriel de E. ثم غادي نعرفو هاد المجموعة هادي اللي هي F1 plus F2 plus F3 jusqu'à Fp. شنو تتساوي هادي؟ هما لي زيليمون اللي كيتكتبو على شكل x1 plus x2 jusqu'à plus xp, tel que x1, x2 jusqu'à xp appartient f1 fois f2 fois jusqu'à fois fp. يعني x1 appartient f1, x2 appartient f2 jusqu'à xp appartient fp. هاد لو برودوي هذا ممكن نرمزولو بهاد الطريقة هادي: le produit k varie de 1 jusqu'à pi de fi, ou le de fk. On peut montrer facilement que cet ensemble est un sous-espace vectoriel, de E. Et on le note sigma de k égale à 1 jusqu'à pi de fk. Définition: la somme sigma de k égale à 1 jusqu'à pi de fk est une somme directe si et seulement si tout vecteur x de cette somme peut s'écrire de manière unique sous la forme x égale à x1 plus x2 jusqu'à plus xp, ou x1 de f1, x2 de f2 jusqu'à xp de fp. Dit autrement, sigma de k égale à 1 jusqu'à pi de fk direct équivalent à sigma de xi égale à 1 jusqu'à pi égale à sigma de xi prime égale à 1 jusqu'à pi implique que xi égale à xi prime quel que soit i de 1 jusqu'à pi. يعني حتى إلا افترضنا بلي كاين ان إليمون إكس اللي كينتمي لهاد لا سوم دو اف كا دو k égale à 1 jusqu'à pi اللي عندو deux écritures possibles. La première هي x كتساوي x1 plus x2 jusqu'à plus xp, ou la deuxième هي x1 prime plus x2 prime jusqu'à plus xp prime. في هاد الحالة بالضرورة خاص يكون x1 كيساوي x1 prime، x2 تيساوي x2 prime jusqu'à xp تيساوي xp prime. نقدرو نعبرو هاد القضية بطريقة أخرى. غادي ناخدو l'application f أو la phi définie de f1 fois f2 jusqu'à fois fp dans E qui associe à chaque p appelé x1 x2 jusqu'à xp x1 plus x2 jusqu'à plus xp. غادي نشوفو هاد l'application هادي واش راها une application injective. غادي ناخدو deux éléments من l'espace de départ اللي عندهم la même image وغادي نشوفو. Donc soit x1 x2 jusqu'à xp غنسميها مثلا xi i varie de 1 jusqu'à pi, ou xi prime
I varie de 1 jusqu'à pi. Deux éléments, mais le produit de I égale à 1 jusqu'à pi de fk, ou les de fi. بحيث تكون phi de xi, I varie de 1 jusqu'à pi, كتساوي phi de xi prime, I varie de 1 jusqu'à pi. يعني شنو؟ يعني أن x1 plus x2 plus x3 jusqu'à plus xp نكتبو x1 plus ونديرو نقيطات ونكتبو xp. علاش هنا متنكتبوش هاد x2؟ لأن هاد بي هذا ممكن يساوي جوج. جينيرالمون بي كبر من واحد، داكشي علاش كنكتبو x1 تنبينوها. وهاد اكس جوج متنكتبوهاش لأن اكس بي ممكن يساوي جوج، أولا بي ممكن يساوي جوج. دونك داكشي علاش تنديرو اكس ان ثم مباشرة من بعدها تنديرو هاد النقط. كتساوي اكس ان بريم بلوس جوسكا اكس بي بريم. هادي شنو كتعطيني؟ دابخي لا ديفينيسيون كتعطيني اكس ان كتساوي اكس ان بريم، اكس دو كتساوي اكس دو بريم جوسكا اكس بي كتساوي اكس بي بريم. يعني اكس اي I varie de 1 jusqu'à pi كتساوي xi prime I varie de 1 jusqu'à pi. Donc كنستنتجو بلي l'application phi est une application injective. Donc هادو deux définitions possibles ديال la somme directe. لكن حنا الطريقة اللي كنتبعوها باش كنبينو une somme directe ما كنستعملوش la définition. Donc théorème, la somme sigma de k égale à 1 jusqu'à pi de fk est directe يكافئ أن l'intersection de chaque espace vectoriel avec la somme des autres est réduite à zéro. وهاد القضية اللي قلت ممكن نعبرو ليها بدو méthodes. La première, quel que soit i de 1 jusqu'à pi, fi inter sigma j différent de i de fj est égal à 0. هادي باينة. L'intersection ديال fi مع sigma de fj j différent de i يعني حيدنا fi غتكون هي لو سانغلوطون زيرو. والطريقة الثانية كيل كو سوا اي من جوج حتى لبي اف اي انتر سيغما إيس كبر قطعا من جي دو اف جي تيغال زيرو. دونك بالنسبة للولا واضحة كيف ما قلنا. نشوفو الثانية. علاش الثانية بدينا من اي إيكالا دو؟ نبداو ب اي إيكالا دو غتعطيني بلي اف دو انتر سيغما جي انفيريور ستريكتومون من جوج de fj تيغال زيرو. بطريقة أخرى f2 انتر سيغما إلا كانت جي صغر قطعة من جوج يعني جي varie de 0 أو les de 1 jusqu'à de fj égale à 0 sigma de 1 jusqu'à 1 il y a f1. Donc f2 inter f1 égale à le singleton 0. Pour i égale à 3 غادي تكون عندي f3 inter j صغر قطعا من 3 يعني j inférieur égale à 2 يعني j varie de 1 jusqu'à 2 يعني غتكون عندي هنا f1 plus f2 تيغال le singleton 0. كنلاحظو أنه دائما تناخدو ليسباس مع لي زيسباس اللي قبل منو مع لا سوم دي زيسباس اللي قبل منو. مثلا إلا خدينا f4 غتكون انتر f1 plus f2 plus f3 تساوي لو سانغلوطون 0. حنا غادي نشوفو علاش مكيناش اي كتساوي واحد. مثلا افترضوا بلي خدينا اي كيساوي واحد غتكون f1 انتر سيغما جي صغر قطعة من واحد ديال اف جي. وهاد الجي صغر قطعة من واحد ميمكنش لأنه إلا خدينا جي صغر قطعة من واحد هاد لاصوم هادي مغتكون عندها حتى شي معنى. إذا داكشي علاش خدينا اي سوبيريور إيكال دو. حنا دابا مكنبرهنوش غير بغينا نعرفو علاش بدينا من جوج. أما الفكرة ديال هاد القضية الثانية هي أنه تناخدو شاك إسباس مع لاصوم دي زيسباس اللي قبل منو. هنا ملي كنقول قبل منو كنقصد لي زانديس. مثلا هنا 4 خدينا انديس 1 انديس 2 و انديس 3. نحاولو نبرهنو على الأولى. دونك عندنا إيكيفالونس. نبداو بلا بروميير امبليكاسيون
Supposons que la somme de k égale à 1 jusqu'à pi de fk est une somme directe montrant que, quel que soit i, varie de 1 jusqu'à pi, fi inter sigma j différent de i de fj est égal à le singleton 0. باش نقدروا نبينوا ان هاد الانترسيكسيون est réduit à 0 غادي ناخدو ان élément اللي كينتمي لهاد الانترسيكسيون وغادي نبينو بلي راه نول tout simplement. Donc soit x appartient à fi inter sigma j différent de i de fj. يعني ان x كينتمي ل fi، يعني نقدروا نكتبوه بهاد الطريقة هادي x يساوي 0 plus 0 plus 0 plus xi ثم نكملو لي زيرو، يعني غنديرو لا ديكومبوزيسيون فهاد لا سوم هادي فهاد ليسباس ونحاولو نبينو لو فيكتور اللي كينتمي ل fi، يعني غيبقى عندي 0 de f1 plus 0 de f2 jusqu'à نبينو x، هاد x راه هو اللي تينتمي ل fi، ثم نكملو 0 de fi plus 1 قبل منها 0 de fi moins 1 jusqu'à 0 de fp. ومن جهة أخرى حيت كينتمي لهاد لا سوم يعني نقدر نكتبو على شكل x1 plus x2 jusqu'à xi ما غاديش نكتبها، يعني غنكتب xi moins 1 ومن وراها xi plus 1. علاش ما غاديش ندير xi؟ لأنه هنا عندي j différent de i plus jusqu'à xp. هنا خصني نكتب يوجد x1 x2 ثم ندير الانقطاع xi moins 1 xi plus 1 نبين أن هداك xi مكاينش، كينتمي لسيغما ولا كينتمي لو برودوي دو اف جي جي ديفيرون دو اي تيل كو اكس كيساوي هادشي. دابا غادي نستغلو بلي لا سوم اللي هي سيغما دو كا ايكال ان جيسكا بي دو اف كا اي ديريكت، يعني يمكن ليا ندير المقارنة ما بين هاد لي دو زيكريتور دو اكس. فهادشي شنو غادي يعطيني؟ غيعطيني بلي اكس ان تيساوي زيرو، اكس دو المهم جيسكا اكس اي موان 1 تيساوي زيرو، اكس اي بلس 1 تيساوي زيرو. وما ننساوش كذلك اكس، هاد اكس هذا لأنه هذا تينتمي ل اي وهنا ما عنديش شي إليمون اللي كينتمي ل اي. هنا كان من الأفضل ما بين اكس اي موان 1 و اكس اي بلس 1 نبينو زيرو دو اي باش يمكن لي ندير المقارنة ونقول بلي اكس تيساوي زيرو. ومن هادشي كامل كيمكن لينا نبينو بلي اكس إيكال زيرو. دونك fi inter sigma de fj j différent de i inclus dans le singleton 0. وديجا لو سانغلوطون 0 راه انكلو في هذا لأنه هذا ان اسباس فيكتوريال، هادي بديهية يعني ما تنكتبوهاش في الغالب. هادشي هذا غيعطيني بلي اف اي انتر سيغما دو اف جي جي ديفيرون دو اي تيغال لو سانغلوطون 0. المهم دابا عندنا جوج ديال الطرق وتنختارو الطريقة المناسبة على حساب التمرين. غادي دابا نشوفو إمتى كنقولو بلي f1 f2 jusqu'à fp sont supplémentaires dans un espace vectoriel E. عندنا جوج ديال الشروط. أول حاجة نهضرو على la définition. Quel que soit x de l'ensemble E, x peut s'écrire d'une manière unique, donc de manière unique, sous la somme ou sous la forme x est égal à x1 plus x2 jusqu'à plus xp, tel que x1, x2 jusqu'à xp appartient au produit de i égale à 1 jusqu'à pi de fi.
يعني هاد الكتابة هادي هاد لا ديكومبوزيسيون دو إكس كتكون أونيك. ويمكن لينا نهضرو عليها بطريقة أخرى، كنقولو أن لابليكاسيون اللي غنسميها مثلا في بريم définie de f1 fois f2 jusqu'à fois fp dans E qui associe à chaque NUplay x1 x2 jusqu'à xp la somme اللي هي sigma de xi i varie de 1 jusqu'à pi. غادي تكون une application bijective. كيمكن لينا نبينو la relation entre la définition et la première tout simplement كيف ما درنا في la définition الأولى ديال une somme directe. كاينة طريقة أخرى باش نهضرو على des espaces supplémentaires. إلا كانت أول حاجة E تساوي la somme de fi i varie de 1 jusqu'à pi l'égalité de deux espaces vectoriels وتاني حاجة هاد la somme de i égale à 1 jusqu'à pi de fi تكون une somme directe. يعني يمكن لينا نرمزولها بهاد الشكل هذا بلوس ثم ندورو على هاد بلوس ونكتبو fi i varie de 1 jusqu'à pi. هادشي هذا اون ديمونسيون كيلكونك، لكن في لا ديمونسيون فيني عندنا طرق أخرى. دونك غادي نفتحو القوس ديال لا ديمونسيون فيني. دونك سي لا ديمونسيون دو E est égale à n appartient à une étoile. لكن قبل غادي نهضرو على بعض الخاصيات على لا ديمونسيون ديال اون سوم. أول حاجة لا ديمونسيون ديال اون سوم directe de fi i varie de 1 jusqu'à pi هي sigma de i égale à 1 jusqu'à pi de la dimension de fi. يعني كتساوي la dimension de f1 plus la dimension de f2 jusqu'à la dimension de fp. تاني حاجة بصفة عامة إلا هدرنا على une somme اللي ماشي بالضرورة une somme directe يعني la dimension de sigma de i égale à 1 jusqu'à 1 de fi كتكون inférieure ou égale à sigma de i égale à 1 jusqu'à m dimension de fi. يعني المجموع ديال لي ديمونسيون كيكون في الغالب أولا جينيرالمون كبر من لا ديمونسيون ديال لا سوم. ثم تالت حاجة كنقولو بلي E كيساوي لا somme directe de fi i varie de 1 jusqu'à pi si et seulement si la dimension de E كتساوي sigma de i égale à 1 jusqu'à m de la dimension de fi. ولكن هنا خصنا نردو البال فهاد ليكيفالونس، لأنه فاش كنبغيو نبينو بلي f1 f2 jusqu'à fp sont supplémentaires dans un espace vectoriel E ما كيكفيش أننا نبينو أن لا ديمونسيون دو E كتساوي لا somme دي ديمونسيون، حيت هنا بمجرد أنه كاتبين E كتساوي لا somme ودايرين يعني بلوس ومدورين عليها معنى أن هاد لا somme هادي اللي هي sigma de fi est une somme directe. إذن باش نبينو بلي f1 jusqu'à fp sont supplémentaires dans E il faut montrer que أول حاجة sigma de fi est une somme directe يعني ممكن تكتب على شكل بلس fi i varie de 1 jusqu'à pi. وتاني حاجة كنبينو بلي لا ديمونسيون دو E كتساوي لا somme de i égale à 1 jusqu'à m de la dimension de fi. نهضرو دابا شوية على لي باس. غادي نفترضو بلي ليسباس E كيساوي la somme ou les f1 f2 jusqu'à fp sont supplémentaires dans E. في هاد الحالة غادي نخدمو في لا ديمونسيون فيني. دونك غادي نفترضو بلي لا ديمونسيون دو E égale à n appartient à une étoile. ثم غادي ناخدو لا باز دو شاك اسباس فيكتوريال ولا دو شاك سو اسباس فيكتوريال. بالنسبة ل fi لا باز ديالو غتكون هي bi اللي فيها ui1 ui2 jusqu'à ui ni. دونك
la dimension de FI غادي نرمزولها ب MI. هنايا علاش خدينا دوز انديس لأنه عندي بزاف لي زيسباس فيكتوريال وباش يمكن لي يعني نحاول نعبر على لي باز ضروري ناخد دوز انديس. الانديس الاول تنعرف بيه شمن اسباس كنخدم فيه واش في اف 1 واش في اف 2 واش في اف 3 حتى الاف بي. والانديس الثاني كنعرف بيه يعني كنعرف بيه لي فيكتور حيت سابقا كنا كنديرو غير او 1 او 2 جوسكا او ان لانه كان عندي ان سول اسباس. دونك هاد الاي اللي عندي هنايا هو نفسه هاد الاي اللي كاين هنا، ولكن هاد واحد جوج تلاتة جوسكا ان اي هادو كنرتب بهم لي فيكتور. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نجمعو لي فيكتور دو لا باز دو شاك اسباس فيكتوريال ونجمعهم في اون سول باز غنسميها مثلا بي. بي كتساوي بي 1 اونيون بي 2 جوسكا اونيون بي بي. هنايا بي 2 بلا ما نكتبها لأنو ممكن هاد بي هادو يساوي جوج لي كتساوي. دونك نبداو ب اي ايكال ا تعطيني او واحد واحد او دو ولا او واحد جوج. دونك حتى هي بلا ما نكتبوها نديرو جوسكا او 1 ان 1 ثم من بعد غادي نديرو نقيطات جوسكا او بي 1 او بي 2 جوسكا او بي ان بي. ثم غادي ناخدو هاد النتيجة B est une base de E يكافئ أن E les F1 F2 jusqu'à Fp sont supplémentaires dans l'espace E. هاد la base B تنسميوها la base adaptée à la décomposition E كتساوي la somme de Fi y varie de 1 jusqu'à pi. نحاولو نبرهنو على هاد القضية. غادي نخدمو دوز امبليكاسيون نبداو بالأولى. افترضو بلي B supposons que B est une base de l'espace E et il faut montrer ce résultat. باش نقدرو نبينوها يكفي أننا نبينو أن la dimension de E كتساوي la somme des dimensions de Fi وهادي باينة. Donc on a la dimension ou le cardinal de B شنو تساوي؟ هو نفسه la somme des dimensions de Fi de I égale à 1 jusqu'à pi. علاش؟ لأنه هاد B هادي خدينا غير لي فيكتور دو باز دو شاك اسباس. إذا فعلا هاد النتيجة هادي كاينة. ومن جهة أخرى كتساوي la dimension de E. علاش؟ لأن B une base. Donc E كيساوي la somme de Fi y varie de 1 jusqu'à pi. نطلقو دابا نمشيو لا دوزيام امبليكاسيون. supposons que E كتساوي la somme de I égale à 1 jusqu'à pi de Fi montrant que B est une base. نبينوها libre et génératrice. بالنسبة لليبر حنا ما نمشيوش لهاديك القضية ديال libre génératrice نشوفو لا ديمونسيون حيت خدامين في لا ديمونسيون فيني دائما نستغلو هاد القضية. كنعرفو شنو كيساوي لو كاردينال دو بي. اون لو كاردينال دو بي تيساوي ام. خاصنا نبينوها دابا سوا ليبر سوا جينيراتريس. نزيدو هنايا كتساوي لا ديمونسيون دو او. مغاديش نبينوها ليبر غادي نبينوها جينيراتريس لأنها ساهلة. علاش؟ لأنه ديجا كنعرفو أنه كلكو سوا إكس دو او إكس كيساوي او راه هو نفسو هاد لا سوم. دونك إكس كيساوي إكس أن بلس إكس دو x1 plus x2 jusqu'à plus xp, tel que x1, x2 jusqu'à xp appartient f1 fois f2 jusqu'à fois fp. Déjà كنعرفو مثلا بلي x1 كينتمي ل f1 دونك كتكتب على شكل كومبينيزون لينيير
ديال les vecteurs de base de f1 يعني combinaison linéaire ديال les vecteurs de b1 وكنعرفوا انه les vecteurs de b1 راهم كاينين في b وبالتالي x1 كيتكتب على شكل combinaison linéaire ديال les vecteurs de b la même chose بالنسبه لهادو كاملين x2 jusqu'à xp كتبوها هنايا x1 jusqu'à xp sont des combinaisons linéaires des vecteurs des bases B1 jusqu'à Bp. Donc, X est combinaison linéaire des vecteurs de B, d'où B est génératrice. إذا كنستنتجو بلي رجع للسطر donc B est une base de l'espace E وكنكونو بينا l'équivalence. ثم غادي نشوفو آخر نتيجة قبل ما نرجعو لا ريدكسيون. هاد النتيجة اللي غادي نشوفو دابا صالحة en dimension quelconque. يعني dimension de E سوا كينتمي لأن إطوال أو لا dimension infinie. دائما القواعد لي تيوغيم خاصكم تكونوا عارفين فاش تيصلحوا واش تيصلحوا غير في لا ديمونسيون فيني او لا في لا ديمونسيون كيلكونك. غادي نفترضوا بلي او كيتكتب على شكل لا سوم دو اف اي دو ايغال 1 جيسكا بي وغادي ناخدو اف اي جي دو زوندومورفيزم دو او. شرط اساسي باش يكون اف تيساوي زيرو ولا لوندومورفيزم نول هو أن تكون لا ريستريكسيون دو اف في شاك سو اسباس من هاد لا ديكومبوزيسيون تكون كتساوي زيرو. هادشي هذا كيلكو سوا اي دو 1 جوسكا بي. ثم شرط أساسي باش تكون اف كتساوي جي هو أنه تكون عندي لا ريستريكسيون دو اف على اف اي كتساوي لا ريستريكسيون دو اف دو جي اف 1 دو جي sur fi, quel que soit i, de 1 jusqu'à pi. نحاولو غابيدمون نبرهنو على هاد القضية. غادي ناخدو ان فيكتور دو او دونك سوا x de e دونك يوجد un seul puplet x1 x2 jusqu'à xp من f1 fois f2 jusqu'à fois fp tel que x كتساوي x1 plus x2 jusqu'à plus xp. ننطلقو مثلا من la restriction donc si quel que soit i de 1 jusqu'à pi la restriction de f sur fi est égale à l'endomorphisme nul. ثم غادي نحسبو l'image de x f de x كتساوي f de x1 donc par la linéarité de f plus jusqu'à plus f de xp اللي كتساوي 0 plus 0 plus 0 اللي كتساوي 0 0 de e. علاش؟ لأنه بما أن la restriction de f sur chaque espace vectoriel كتساوي l'endomorphisme nul معنى أنه l'image ديال un vecteur من f1 غتكون nul l'image d'un vecteur من f2 jusqu'à l'image d'un vecteur من fp غادي يكونوا كلهم nul. هادشي اللي درت هنايا وهنا يمكن ليا نمشي بديزيكيفالونس مكاينش مشكل. دونك نطلقو من هادي ونديرو ايكيفالون ا بلا ما نعاودو لامبليكاسيون الثانية. بالنسبة ل f كتساوي g دونك سي la restriction de f sur fi كتساوي la restriction de g sur fi هادشي غادي يعطيني بلي la restriction de f moins g sur fi كتساوي زيرو l'endomorphisme nul. ثم غادي نعاودو نطبقو لا بروميير هادشي هذا غادي يعطيني بلي f moins g égale à زيرو. هادشي هذا راه كيلكو سوا i كيلكو سوا i عطيني بلي f moins g كتساوي زيرو دونك f كتساوي g.
أولا يمكن لينا نعاودو نطبقو الطريقة الأولى ماشي مشكل.